دراستك قربت صح؟ انا عارف انها فتره رخمه يعني، واخد بالك؟ الحمد لله انا من التخرج يعني، الحمد لله. انا اسف بس هنتكلم بجد يعني. واحده من اسخف واشهر الحاجات اللي بتحصل في الفتره دي هي انك بتنسى تجيب اوريدي حاجات للدراسه، سواء كنت كليه او المدرسه اللي انت داخل عليها يعني. بس اكتر حاجه من وجهه نظري لو نسيتها ممكن تركب قطر 6 الا تلت، بالذات لو انت داخل على جامعه، هي اللابتوب. لان دلوقتي الجامعات الدراسه فيها ممكن تبقى نظام الهايبرد، اللي هو بيبقى فيه مثلا يوم اونلاين والبقيه الايام اوفلاين عادي في الكليه، وان ما كانش كده ففي محاضرات اصلا ممكن تاخدها اونلاين، وان ما كانش كده برضو ففي تاسكات بتعملها على الوورد او على الاوفيس او على ايا كان يعني. فمن الاخر وجود لابتوب معاك هو شيء الى حد ما اساسي يعني. عشان كده في الفيديو ده هكلمك عن افضل 3 لابتوبات تتوجه ليهم لو انت محتاج تجيب لابتوب للدراسه بس. الاخبار ازيك عامل ايه؟ بص يا معلم، يا ريت انت لسه اول مره تشوفني ما تنساش تعمل سبسكرايب في القناه وتفعل الجرس عشان كل ما انزل لك فيديو ان شاء الله باذن الله يجي لك اشعاره اول باول. وتعال نشوف بقى النهارده ايه الدنيا يعني. طيب هنبتدي باول لابتوب معانا وهو من ايسس واسمه ايسس فيفو بوك جو 15. المهم يا سيدي نروح بقى سريع على المواصفات كده. عندك اي ام دي رايزن 3 7320 يو، وطبعا حرف يو اللي في الاخر دي معناها ان البروسيسور ده جاي من فئه اليو اللي هم الالترا باور افيشنت، وده معناه طبعا ان الاداء هنا هيبقى ليميتد جدا لان البروسيسور اصلا نفسه ما بيسحبش طاقه كبيره عشان يطلع اداء قوي يعني، فده شيء مفهوم. ثلاث ارباع اصلا الفئه الاقتصاديه بتبقى جايه اوريدي اصلا باليو بروسيسورز يعني. وعندك برده 4 جيجا بايت من الرام و256 جيجا بايت من الروم، وشاشه بحجم 15.6 انش وجايه بريزولوشن اتش دي مش فول اتش دي. لو جينا نفصل اللي احنا قلناه فوق ده حته حته هنلاقي عند حضرتك اي ام دي رايزن 3 7320 يو، وده زي ما قلنا ده من فئه اليو اللي هي للحاجات البسيطه بس، والبروسيسور نفسه هيقدم لك اداء مقبول جدا جدا على الفئه اللي حضرتك بتدفعها او السعر اللي حضرتك بتدفعه، وخصوصا ان المفروض استخدام حضرتك لا يتعدى ابدا جوجل كروم وبرامج الاوفيس كلها. يعني لو حضرتك هتعمل براوزنج ديلي براوزنج، هتكتب حاجه، هتعمل حاجه بتاع، اللابتوب ده هيكون اكتر من ممتاز معاك. 4 جيجا بايت من الرام هو مش اوبشن كويس جدا، ولكن للاسف هو ده الحاجه الموجوده في الفئه دي. وبرده خلينا برده افكرك تاني انك مش هتستخدم برامج هتبقى بتبلع رامات كتيره، وخصوصا ان المفروض انت اتقل حاجتين تفتحهم مثلا هيبقى جوجل وباوربوينت او كروم واوفيس او ايا كان يعني. فان شاء الله 4 جيجا بايت من الرام يكونوا اكتر من كافيين اصلا لاستخدامك في هذه الفئه من الاستخدام يعني. 256 جيجا بايت من الروم دي حاجه بتضحك بصراحه يعني، بصراحه 256 جيجا بايت ستورج هو منتهى الضحك. الموبايلات الجديده دلوقتي يعني الموبايل اللي انا بصور بيه الفيديو ده اساسا هو 512 جيجا بايت. طب تخيل يعني الموبايل فيه ستورج اكتر من اللابتوب اللي هو هيبقى عليه اوبريتنج سيستم وهيبقى عليه ملفاتك وصورك وبرامجك وايه والضحك ده كله يعني. فبصراحه 256 جيجا بايت من الروم هو غير كافيه تماما. لو عايز تحل الموضوع ده ممكن يا اما تركب انترنال اس اتش دي دي يا اما تركب اكسترنال اتش دي دي اللي هو الهارد الخارجي او الهارد الداخلي يعني. ولكن لا برشحه لك الانترنال لان هيبقى سعره ارخص شويه. الاكسترنال لو تيرا ممكن يوصل لك في رينج 2000 ونص بتاع. الانترنال تيرا برده او حتى 512 ممكن تلمس في ايه 700 ممكن توصل ل 1000 كده يعني، فاهم قصدي؟ سعر اللابتوب ده عامل تقريبا حوالي 10500 جنيه، والبصراحه شايفه سعر مناسب جدا جدا على الحاجات اللي هو بيقدمها يعني. تقييم اللابتوب ده ككل هيبقى 7 من 10. مساحه التخزين بصراحه قليله جدا، ورامات 4 جيجا ممكن يبقى فيه افضل من كده يعني. لو 8 جيجا تبقى كويسه. ممكن انت برضو تزود رامات بره، ولكن يعني مش نجيب لابتوب فاضي ونقعد احنا ننام من بره يعني. بس اكتر حاجه بتضحك اصلا في الموضوع هي مالهاش علاقه بالسبيكس بتاعت اللابتوب اساسا. اكتر حاجه بتضحك ان في لابتوب نفس السبيكس اللي انا قايلها لك دي بالظبط، اللي هو ام دي رايزن 3 مع 4 جيجا بايت من الرام و256 جيجا بايت من الروم وكل الكلام ده، ولكن من براند اتش بي موصله سعر اللابتوب لحوالي تقريبا 17000 جنيه. انا مدرك ان في ناس فانز الاتش بي لدرجه الجنون، وانا كنت واحد منهم بصراحه، ولكن ده مش معناه ابدا ان يبقى في مبرر انك تروح تدفع 7000 جنيه قصاد انك تاخد حاجه من اتش بي. وعلى فكره هي ايسوس مش وحشه يعني، ده ايسوس برضه شركه محترمه وليها ضمان وبتقول وبتاع، فاهم؟ ففكره انك تروح تدفع فرق 7000 جنيه وتاخد نفس السبيكس لمجرد ان ده عليه ايسوس وده عليه اتش بي هي حاجه مش منطقيه بصراحه بالنسبه لي خالص يعني. واكيد اللابتوب ده ما حطيتوش بقى من ضمن القائمه لان صباح الضحك يعني. اللابتوب معانا هو لينوفو ايديا باد 1. كمواصفات عندك كور 3 جيل 12 يو واللي بيقدم اداء افضل بكتير من الرايزن 3 اللي احنا لسه جايبين سيرته فوق ده. وعندك 8 جيجا بايت من الرام، كده ده كويس احسن بكتير من ال 4 جيجا بايت اللي احنا لسه متكلمين عنهم فوق يعني. وعندك برضه 256 جيجا بايت من الروم، ودي حاجه برضه مش مفهومه برضه يعني. مبدئيا انت عندك الكور 3 جيل 12 يو وده بيقدم لك اداء افضل الى حد ما من الاي ام دي رايزن 3 7320. بس في حاجه محتاجك تفهمها برضه، ان الاثنين ستيل يو يعني الاثنين ستيل من نفس الفئه. ففي فرق اداء على الورق، هو في فرق اداء، لكن هل هو فرق الاداء الخزعبلي اللي يخليني تمام اروح بقى واودي في اللابتوب ده واقول ده اداء احسن؟
انت ممكن اصلا لو انت استخدامك بسيط خالص يبقى بس وورد واوفيس والحاجات الجميله دي، ممكن اصلا ما تحسش اساسا بالفرق اللي موجود في الاداء ده، فاهم قصدي؟ في فرق اداء مليار في الميه، ولكن هل انت هتستخدم الفرق ده؟ دي قصه ثانيه خالص. اللابتوب هنا جاي بلون دارك بلو كده، واخد بالك، منتهى الشياكه بصراحه. يعني بصراحه اللابتوب ده الديزاين بتاعه شيك جدا. طبعا متوقع طبعا خامات اللابتوب ده كلها بلاستيك والكلام الجميل ده، لكن ستيل هو شكله برده بالنسبه لي كويس جدا. سعر اللابتوب ده عامل تقريبا حوالي 16500 جنيه، في فرق تقريبا حوالي 6000 جنيه ما بينه وما بين الايسس، ولكن ده مفهوم لانه جاي الى حد ما بمواصفات اعلى. الاوبشن ده هيبقى كويس جدا لاي حد عنده برامج تانية جنب الكروم والاوفيس عايز ان هو يستخدمها، يعني خصوصا ان انت عندك هنا 8 جيجا بايت من الرام، وعندك هنا بروسيسور اقوى شويه، فممكن ده يبقى اوبشن كويس لو انت عندك برامج تانية غير كروم واوفيس. يعني تقييم اللابتوب ده 8 من 10. الرامات اتظبطت، الستورج برضو لسه عندي فيها مشاكل بصراحه، يعني 56 جيجا بايت ده مش كافي ابدا لاي حاجه. فالتالت اوبشن معانا كده هو اوبشن غريب بصراحه، كنت محتار ان احط الاوبشن ده من ضمن الاوبشنز يعني، ولكن قلت ايه لا. يعني لو حضرتك من الناس اللي بتحب الحاجات الغريبه شويه او بتحب الحاجات اللي هي فاهم فيها شقلباظات واختراعات دي، فاللابتوب ده بيبقى مناسب جدا ليك. فكره ال2 ان 1 هو تابلت بيتحول للابتوب، او لابتوب بيتحول لتابلت. يعني تابلت هو اصلا بيبقى تابلت عادي وبتوصل له الكيبورد زي ما احنا بنشوف في الايباد بتاع ابل لما بتجيب له الماشي كيبورد ويبقى تقريبا حاجه اقرب لللابتوب. نفس الكلام ده موجود اوريدي في حته اللابتوبس. في لابتوبس اوريدي بتبقى جايه بكيبوردز بتتشال وبعد كده بتقلب عادي خالص ان هو بيبقى تابلت عادي خالص. يعني الفكره ان اللابتوب ده بيحصل فيه نفس الموضوع ده بالظبط، اللابتوب عادي جدا تشيل الكيبورد يتقلب تابلت مفيش اي مشاكل. خليني اعرفك على لينوفو ايديا باد 3 دوت. والفكره ان اللابتوب ده زي ما شرحت لك هو من نوع 2 ان 1، يعني هو لابتوب عادي بس بيتحول عادي جدا لتابلت. هو جايب معالج قديم فحت بصراحه اسمه انتل ان 100، وده معالج قديم جدا جدا بصراحه، ولكن هو كمان انتري ليفل، فده للحاجات البسيطه جدا جدا. مش هينفع تعتمد على البروسيسور ده في اي حاجه اتقل من استخدامات بسيطه وورد واوفيس وكروم والكلام ده. معاك هنا 8 جيجا بايت من الرام، ودي حاجه كويسه برضو تسمح لك انك تفتح اكتر من برنامج في نفس الوقت. يعني الحاجه الاتحف بقى بصراحه او الميزه الاتحف بصراحه انه جاي بشاشه هي 11 بوصه، بس مش دي الميزه انها 2.5K، فده بيضمن لك ريزولوشن طبعا فشيخ طبعا على حجم الشاشه الصغير اللي هنا، خصوصا ان زي ما قلت انت عندك 11 انش، فده معناها ان حاجه اسمها كثافه البكسلات او البكسلز دنسيتي هتبقى كويسه جدا. عدد البكسلات اللي هتتقسم على كل انش هيبقى كبير جدا، فبالتالي كواليتي الشاشه دي هتبقى تحفه، وده ممكن يخليه الى حد ما ينفع انك تستخدمه لو انت مثلا عايز تجيبه عشان ترسم عليه او عشان اي حاجه، بس في الاول وفي الاخر هتبقى كلها برامج بسيطه، لان ما اعتقدش ان فوتوشوب هيقدر تستخدمه بالسلاسه المطلوبه في فوتوشوب او الاستيشن، يعني تقدر تستخدمهم بالسلاسه المطلوبه مع البروسيسور اللي هنا. يعني بغض النظر عن البروسيسور خالص، فانت عندك فيه هنا فضيحه بمعنى الكلمه والله العظيم. الروم جوه الجهاز ده 128 جيجا بايت، يعني انت 128 جيجا بايت وده ويندوز، في 60 جيجا اوريدي مستخدمين الويندوز مع حضرتك 60 جيجا بايت يتملوا بقى، يحصل فيما اللي يحصل لهم الشركه مالهاش علاقه، هو البتاع ده اخره خالص 128 جيجا بايت. دي حاجه لحد ما بتضحك بصراحه، يعني ازاي حاجه زي كده الليميت بتاعها 128 جيجا بايت، يعني ازاي ده اخر الاستورج؟ طبعا للاسف الحل هنا هيبقى ان حضرتك زي الشاطر كده تركب اكسترنال هارد تحط عليه الملفات بتاعتك وتشغل الملفات بتاعتك من عليه، لان فكره الانترنال هارد بصراحه ما عنديش اي فكره هينفع تطبق او لا، خصوصا مع ان اللابتوب ده ايه شكل امه غريب كده، مش عارف اصلا ينفع يتركب له انترنال هارد او لا. بس لو انا اوريدي هدوس في صفقه زي كده فهجيب لها اكسترنال هارد يعني. وتاني بفكرك ان الاوبشن ده يعني متوجه بس لحد عايز اصلا يشتري 2 ان 1، مش عايز يشتري لابتوب عادي او بيكره فكره اللابتوب العادي او شايف ان اللابتوب شيله بقى وبتاع وعايز حاجه خفيفه كده. ده اصلا شاشته 11 انش والشاشه اصلا الريزولوشن بتاعها كويس جدا، فده هيبقى حاجه مفيده بصراحه للفئه دي من الناس. يعني سعر اللابتوب عامل تقريبا حوالي 17000 جنيه، بس انا شرحت لك موقف او شرحت لك السيتويشن اللي انت المفروض لو اتحطيت فيه تتوجه لللابتوب ده. وعامه الناس اصلا اللي فكرها فكره اللابتوب للاسف هم كتار شويه، ففي ناس كتير اصلا مش مقتنعه ان اللابتوب اساسي ممكن يشتغل عادي من على التابلت من على الموبايل حتى. فلو انت اصلا من الناس دي ومش عايز اوريدي تجيب لابتوب وشايف انه شيله وتهمه وبتاع، ممكن تشوف الاوبشن ده وهيبقى ان شاء الله اوبشن مناسب جدا ليك. يعني تقييمي اللابتوب ده بصراحه 6 من 10، لاني اصلا ما بحبش فكره ال2 ان 1، وفي نفس الوقت برده هو جايب 128 جيجا بايت من الروم، فده ما اديش اي حاجه بصراحه خالص يعني. طب تعالى بقى نشوف اللابتوبات اللي احنا ما حطيناهاش ليه. مبدئيا في لابتوب من شركه لينوفو اسمه لينوفو ايديا باد 1، نفس اللابتوب اللي احنا حاطينه تقريبا، بس الفرق ان هم شالوا الانتل كور 3 الجيل ال 12 وحطوا اللينوفو ان 400 اللي هو برضه نفس الفكره، بروسيسور قديم فحت وما بيوفرش اداء كويس، وفي نفس الوقت برضه سعره عامل 10500 جنيه او اكتر من كده كمان، حاجه بسيطه تقريبا. طب انت ايه اللي يخليك تشتري لابتوب بروسيسور الى حد ما مش هيديك بيرفورمانس لما انت تقدر تشتري الايسس فيفو بوك ب 10500 جنيه وتاخد برضه منه
performance كويس لانه جاي ب AMD Ryzen 3 واللي هو اكيد احسن من الانتل N400 ده، فعشان كده ما حطيتش اللابتوب ده في القائمه. في لابتوب تاني من ديل اسمه ديل فوسترو جاي برده بنفس ال N400 وده ب 15000 جنيه. لم تظبطوا معنا خالص يعني، اكيد مش هقول لك روح اشتري حاجه لمجرد انها اسم وفي الاخر هي سبيكس بطيخ، او هي في سبيكس احسن منها وبسعر ارخص وبرده من براندز ثانيه يعني، فاهم قصدي؟ في اوبشن اخير كده خد بالك اللي هو البونبونايه بقى، على راي اخونا لوشا ربنا يفك سجنه هو وكل راجل جدع. بونبونايه بقى لو انت في كليه تقيله شويه وعارف انك محتاج لابتوب محتاج تاخد منه performance الاول، او انت محتاج حاجات او محتاج لابتوب يبقى performance based او يبقى ما بيقدمش اي حاجه غير performance، مش فارق معاك بقى لا شكل ولا موديل ولا اي حاجه، ممكن نتوجه لماك، بس ماك بوك قديم شويه، ماك بوك 2017 2018 مثلا. يعني مثلا خلينا نبص كده على ماك بوك برو 2017 انت الكور اي 7 مع 16 جيجا بايت من الرام و512 جيجا بايت اس اس دي، كارت شاشه 4 جيجا موجود جوه الماك بوك وبيديك برفورمانس عامه فشيخ. واللابتوب ده انا جربته فيرست هاند كده، او انا اوريدي عملت عليه اديت يعني تقريبا الفيديو بتاع البروسيسورز، الفيديو اللي هو بتاع كيف بدا البروسيسور، الفيديو ده متمنتج من اوله لاخره على الماك بوك ده، وبصراحه في فرق ابن اللذينه يعني، البرفورمانس مش طبيعي بصراحه. قصدت ادوس على الماك بوك ده عشان اشوف اخره فين، او عشان اشوف هو هيدي برفورمانس عامل ازاي او ايه اخر البرفورمانس بتاعه، ولكن بصراحه يعني بصراحه الحمد لله البرفورمانس بتاعه كان فظيع جدا جدا. فلو انت اوريدي في حته زي كده، او لو انت في اعلام مثلا قسم مونتاج او في هندسه او الكليات اللي هي بتحتاج لابتوب بسبيكس قويه شويه، ممكن تفكر في الاوبشن ده. هو سعره عامل تقريبا من حوالي 23 لغايه 30000 جنيه على حسب النسخ والموديلات والرامات ومش عارف ايه وبتاع. النص بيز موديل اللي هي عامله تقريبا حوالي 23 او حاجه 20000 جنيه دي تحفه جدا جدا. انت بتتكلم في 16 جيجا بايت من الرام وانت الكور اي 7 512 جيجا بايت اس اس دي ومعاك كارت شاشه 4 جيجا. ما اعتقدش بصراحه انك هتحتاج حاجه اكتر من كده يعني، اعتقد ده هيبقى مناسب جدا ليك، وفي نفس الوقت برده مش هتشطح بقى يعني، ما دخلناش في الثلاثينات ولا الاربعينات ولا الخمسينات والكلام ده، لا احنا حاجه بسيطه كده واخد بالك ب20 كده او ب22 كده الدنيا هتمشي يعني ان شاء الله. كده يكون دوري خلص وخلصت كل اللي كنت عايز اقوله. يا ريت لو الفيديو عجبك ما تنساش تعمل لايك للفيديو ده، تعمل سبسكرايب في القناه وتفعل زرار الجرس عشان كل ما انزل لك فيديو ان شاء الله باذن الله يوصلك اول باول وتعرف تخش وتتفرج عليه يعني. ويا ريت برده لو انت شفت الفيديو ده وحسيت ان هو عجبك او تعرف حد مسحول في الحوار ده تعمل شير للفيديو ده عشان نبقى ساعدنا اي حد بالفيديو ده. ويعني يا ريت نشد حيلنا شويه في الفيوز، لان اخر فيديو بصراحه كان الموضوع محبط بشكل مش طبيعي والله، واكتئبت يعني بصراحه لما بصيت على الفيوز بتاعت الفيديو اللي اوريدي خد مني وقت واديتنج يعني. فيا ريت لو شفت فيديو واخد بالك شفت نوتيفيكيشن كده خش واتفرج على الفيديو وحط لايك، الكلام الجميل ده كده شغاله دور الشغل معايا يعني. اللينكس بتاع السوشيال ميديا بتاعتي كلها موجوده تحت الفيديو الديسكربشن لو حابب تعمل لي فولو وحابب تكلمني اي حاجه ونبقى اصحاب. وبس كده، شكرا ليك جدا واشوفك الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام عليكم. Diane, are you there? Diane, I need you. Bojack? Diane, thank God, Diane. Okay, Diane, you're gonna save me, right? I called you and you're coming to get me? Bojack, why did you call me? I live in Chicago. I can't save you. You didn't pick up. Right. It went to voicemail. Yeah. And then I went back in the pool. It's too late. What's done is done. No. There's nothing I can do, Bojack. I'm not real. None of this is. So what do I do now? Bojack, it doesn't matter. Well, if it doesn't matter, can I stay on the phone with you at least?